السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لكل متابعين قناة أسواق الجزيرة للمواشي على اليوتيوب، حياكم الله وبياكم. اليوم يا شباب 25/10/2023 احنا في مزاد البقارة في سوق الطيور جنوب الحسكة. طبعا حركة سوق الأغنام ضعيفة، أما حركة سوق الطيور نشوف شنو البيع شنو المشترى. لا تنسوا الاشتراك بقناتنا ودعمونا وصلونا 5000 مشترك. شباب المشترك بالقناة يشترك، ورقمنا موجود بوصف الفيديو. شباب الرقم بوصف الفيديو وبأول تعليق، أول تعليق تلقون رقمنا اللي يتواصل معنا يستفسر عن أي شيء بده إياه. هذان 70,000 هن وأمن يا شباب. كم واحد؟ 10. 10 فروخ صغار هن ومن صار 70. هذا النادي دجاجات. ايوه 40,000 تريدها. 40,000. هذاك اريده 35. اديوك 35 35. ايوه. طيب هذا البندوق الابراهيم، بندوق صار 60,000. 60,000. 60,000. نعم. هذا المشعر صار 35,000. 35,000. طيب هنا عمي هشام هذا اريد هنا على 30 30. 30 30 فراريج. ايوه هذا باعنا ب 70,000. الجوز. ايوه الجوز ب 70,000. ايوه هالخط هذا يا شباب صار ب 38، يعني 4 5 5 فطايم. ايوه صار ب 38 38,000 سوري يا شباب، الوحدة 38,000 سوري. اي نعم الدولار موجود اسفل الشاشة، يترجم على الدولار يرجع يترجم على عمله بلده. نعم هاي ب 40، هاي صارت 38. عفوا 38 40. يريد ب 40. وذني صار 36 36. وذن 36 36. هذن الثلاث. اجل نوركم يا شباب السوق باسعار الدجاج يعني البلد. هذن انباعا 24 24 بدلالته. على البقع. إيه. 24 24 إيه. بدلالته. هاي 26 26. وذني شرينا على 20 صار 20 20 وما باع. ايوه هاي فراريج ولا دياج؟ فراريج ودياج. فراريج ودياج مع بعض. 20 20 ابد. يريدن ولا صارن؟ لا صارن 20 20. ايوه تماما. ها هذا من القرشيات الزينات. هذا ايه صار 35. 35,000. هذا بطعم حرشي يا شباب، يعني قرشي يعني بزره. اي نعم. وهذا صار ب 70. 70,000 ما باعوا. هذا ب 70,000 وما انباع. اي هذا 70. 75 ويريدونه 75. اي صار ب 70. هذا ابو احمد بطعم ابراهيم. مو ابراهيمي، قرشي ولا ابراهيمي؟ قرشي وابراهيم. قرشي وابراهيم. 10 10 10 10 الصيصان. 6 فروخ ب 60,000. 6 فروخ ب 60,000. هذا الجوز يا شباب الواحد 170 170. اما هذا لسه ما صار. هذا ما صار شيء. هذا فحوله يا شباب. أيوة. فحوله ديوك حبش جديد جدا جداد. اي نعم مو حايلات. اي نعم. هذا الفروجات. فروجات. هذا انا اريد هذا ديك وهذا ديك، اريد 100 100. ديوك هذا. ايوه لا ثاي وديك. ثاي وديك. اي اريد 100 100 ما صار. 100 100 على بعضها. ايوه ما صار. هسه عمي حشاوي اذنك طابة هاي ام هاي الحايله. حايله اي. ايوه وهاي فرخ السنة ديك. هذا فرخ السنة ديك. اي نعم. هاي حايله يا شباب المايه. اي نعم 100 100 يريد عليها. ايوه على 20 20 صافي ليد راعي. ايوه 20 20 معان 3 ديوك. فراريج وثلاث ديوك. ايوه باعا على 20 20. هذا من الزينات. الديك هذا صار الابيض صار 160. الابيض صار 160. اي نعم. والفروجه هذا اريده هذا 150. هذا تريده 150. إيه. والفروجه؟ اريدها 110. 110. إيه. هذا ديوك السنة ابو احمد مو؟ نعم. هنا ابو احمد هنا 35 35. ديوك فراريج هنا. فراريج 35 35. وهذا الديك؟ وهذا تريده 35. هذا وين صار؟ هذا انا اريد 100 100. فراريج شنو؟ فراريج. فراريج حبش يريد 100 100 بس ما صار شيء. هذا ابو حاتم. وهذا زاد اريد 100 100 ما صار شيء. هذا زاد تريد 100 100 وما صار شيء. هذا الفحل هذا؟ هذا اريده 200,000. 200,000 ما صار شيء. طيب الفراريج هاي؟ هذا بعناه 25 25. فراريج مو؟ 25 25. طيب هذا الاكبر منه. هذا اريد 50 50 وما صار شيء. هذا 50 50 دياك. وهذا انباع 25. هذا انباع 25 وهذا 50 50 ما صار شيء. نعم. هذا اريد 17. 17 17. طيب هنا هذا اريد 25 وما صار شيء. ايوه هاي كلها ديوك. كلها ديوك. 25 25 وما صار شيء. شوف لي هاي. ايوه هين هاي صارت 25. هاي صارت 25. طيب اصغر ابو حاتم. هذا صار 5 5 والله. 5000 5000. نعم 5000 5000. هاي صغار يا شباب على 5 5.